سلام يا حباب، j'espère راكم bien. نتلاقاو في فيديو جديد في Resident Evil 2. Bon، كملت la campagne، كملت la version B تاع Léon. C'est juste que شوين كانت زعما كلار كانت لداخل وليون كان برا مور ال grillage وقد ما قدرتش حلوا الباب. Genre لعبت بهذاك ليون، دخلت تلاقيت بها تما. بعدها كيف كيف دخلت ال commissariat، عاودت شغل كلش، عاودت كلش، donc pas la peine ندير gameplay. في la fin débloquيت un mode additionnel، the four survivors، parce que كاين trois survivants، كلير، شيري وليون، وهذا ال quatrième survivant mystère. هذا normalement واسمو هانك، c'est l'équipe تاع واسمو تاع Operation Raccoon City اللي هضرت لكم عليها déjà، ال jeu تاع 2012 اللي لعبتو في هنا في 98 et tout، jeu لعبتو في Xbox 360. Donc the four survivors كان معاهم un autre survivant اللي واحد ما تلاقى به. La difficulté تاعو c'est hardcore. شريكه Force Spéciale Umbrella نسيب خلينا laboratoire. Mais aujourd'hui, cet homme est le seul encore en vie. Il est habitué aux puanteurs de la mort, à l'odeur des cadavres, ses coéquipiers. Personne ne sait qui il est vraiment. On ne connaît que son nom de code. Hank. هادشي nom de code ماشي ما با اسمو. قال لك واحد ما يعرف، genre موالف la mort et tout. C'est un soldat شريكي، soldat d'élite. اش كيما من بعد ولا ليون وكريس في la fin، شغل في les Resident Evil في la fin جو 5 6 ولاو des soldats d'élite هاكشي surentraînés وكلش. هانك في 98 كي كانوا هادوك الدراري دقيش بز هو كان déjà. Donc نتلاقاو مور générique. صح عليك تاع هذوك les soldats اللي كنا نجوزو في الكورة نصيبوهم في الارض طايحين ب les cassettes، هادو هما. This is Nighthawk. Come in, Alpha. Alpha, do you read? Nighthawk, this is Hunk from Alpha Team. Man, I thought you were all wiped out. I've been trying I'm to... at point K12. Need info on my extraction. Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh? My extraction point. Relax. I'm headed toward the front gate of RPD. شريكي يعيطوا له the Reaper، شريكي la faucheuse يا بن عمي. Bon واش عندنا هنايا؟ عندنا البومب، شو البومب واجد. هذا c'est MP5، هذا le 5 واسمو c'est un MP5 هو en tout cas. Bref, mitraillette bénéficie d'une grande précision grâce à son tir à la culasse fermée. Bon, je pense ندير des munitions تاع fusil à pompe. Je pense hein. Couteau, 100 رصاصة. Réduit les dégâts, subir protège temporairement contre le poison. Élimine tous les toxines de votre corps. Restaure entièrement votre santé. Ça. Donc, 3 grenades, 3 étourdissantes, on a l'espace. Ça c'est le pistolet. Arme de pointe. Donc كيما كنا مع الاول نديروه هنا. هذا نديروه هنا وهذاك منه. Pick you up there. Got it. Fuck you. Bon pistolet تاعو ماشي fort بزاف ويطول باش يتيري. Pistolet تاعو شريكي ناقص يطول باش يتيري، فيه cadence صغيرة، donc logiquement يوجع. خاوتي دقيقة برك، راني مجوز 2 minutes. نقدروا نحكيو دقيقة على الموسيقى اللي راهي تدور. الموسيقى اللي راهي تدور شريكي، الموسيقى اللي راهي تدور شريكي، السكر السكر، l'énergie، l'adrénaline. على حسب ماني نشوف الطريق راهي قبالة شريك، راهي قبالة. مش كيما كنا في Leon Claire، monde ouvert، تدخل من تخرج من تدخل من تخرج. الطريق تاعو راهي قبالة، راهو رايح ال point d'extraction ديالو باش يرفدوه بالهليكوبتر. السلام عليكم، راك شايف؟ donc لازم نلحقوا ال point d'extraction، ويا ما نعرف شحال راح ندير فيه l'épisode هذايا. Bon، déjà راني نتشقلل بزاف، نزيدو حبه. مترقدش هذيك شي سهرانة معايا. Wow، shit. عم يسحروا. No. عم بالي مات. شركة يقطعوني على بالك. شركة يقطعوني هاد الخريات هادوما. اي والله يضربوا كتبي. بعد منو؟ What the fuck? Bro! شريكي يا مطاغين، هذا هو ال mode hardcore. تسمى لو كان درت mode hardcore في ال mode normal ما نكملش ال jeu، قاعد غير نموت. شريكي راهم طاغيين، راهم طاغيين، تعرف راهم طاغيين. Damn bro، شنو هذا؟ او بطلت، مانيش حاب نعيش في mode في l'apocalypse zombie شريكي. اذا كامل دايرين هكذا بزاف. الكلاب، الكلاب اللي تقبوني الكلاب انايا. Bon، passer. I'm at point K12. Need info on my extraction. Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh? My extraction point. Relax, Mr. Reaper. I'm headed toward the front gate of RPD. Pick you up there. L'entrée principale تاع الاخرى. عم يسنو فيا في الباب تاع الكوميسارية شريك. راح نطلع حتى الكوميسارية. ما تخرجش تحتك دوكا. قلبوا لي الاخرى. خرا. قلبوا لي les munitions تاع قلبوا لي سلاحات l'emplacement. Donc عبصت الفوق، عم بالي راني بال pistolet، راك شايف؟ شريكي شنو هذا؟ هنا كاين الكلاب، شو ندخلو نعطوها à droite direct. السلام عليكم. كان هنا ورا. Faut pas نضارب معاهم شريكي، parce que علاش؟ Faut pas نضارب معاهم parce que علاش؟ مانيش نلقى العفايس في الارض، راني نجري، ما عنديش الوقت، لازم نطراسي. Donc les munitions اللي عندي je pense نكمل بهم كاع ال partie. Donc faut pas نخسرهم، بالك في la fin عندي boss نضارب معاه ولا راك شايف يخرج داك الجيل الكبير، داك اللي عنده العينين partout, tu vois. واو. Mais c'est pas possible! دمي complet. بصح برديت les trois étourdissantes لي عندي يا. نوتيليزيها كي يكون دمي في الاحمر، ما نخسرهاش دوكا. اوه شكون؟ خوتي الموسيقى الموسيقى الموسيقى، احكيوا لي عن الموسيقى. Non. يموت، ما حبش يموت. تاتاكيش ما تاتاكيش ما تاتاكيش. صح. اوه يا ربي. خلاصوا لي les grenades شريكي، مزوان نديفوندي على روحي. No، ماشي هو. نعجد بابا. معليش نجوع. ما خلاونيش نجوز. Bon خوتي، انا عاودنا ولينا ال couloir هذاك، عاودت كلش في 6 minutes، ça va، اكتيفيت شويه، بصح خسرت quand même الاخرين تاوعي، خسرت موس و smoke، enfin grenade flash. مازال لي الدم، مازالوا les autres complets، وهذا ينقص لك les dégâts، donc un bouclier. ودمي راهو في ال orange، ما باليش ما قبيل وين كنا، و je pense دوك على جال orange يقيسني، je pense على جال orange يقيسني. شريك الله حكمني. What the hell, Hunk? You're late for extraction. كل شيء مغلوق. Gotta find another way out. Heads up. Guys, the C'est pas possible. ربي. هيا جابوا لي ايفي لهنا. اسمع لي، ما نهبطش ال laboratoire، جابوهم لي لهنا ولا كيف؟ Mais c'est pas possible، ما يراطيش هدايا، ما يراطيش شريكي، دخل من عاود دار عليا. اوليك اوليك. نخدم ب les grenades شريكي. ها ها ها، يطلقني، علاش هكذا؟ Mais c'est pas possible. قطعتني، ضربتها بكروشي شريكي. شريكي ضربتها بكروشي في الشباب. Hunk, time's up. او يمشي بالعقل. Get out. I'm not gonna just This is leave war. you. Survival goes. Damn it. خاطي شتو قال له وراك، قال له طولت، قال له روح، قال له ماشي حنخليك، I'm not gonna leave you. قال له this is war، قال له c'est la guerre، كل واحد responsable على la survie تاعو، طولت عليك روح. شريكي شيكور انك هذا، حق ربي اصبر. الخرجة. اه شريكي الغاشي. نديرو bouclier. تجوز. هذا غدوه ان شاء الله ينوض. Oh. Why'd you come back? I wanted to meet the Grim Reaper. قال حبيت rencontrer Reaper. انا هو Reaper. The Reaper. انا هو شريكي شريكي شريكي. اوف فرينا. Oh là là خوتي اقسم بالله شوف تالبني في Mister X هذاك ال tyran في ال mode normal، في ال mode normal ماشي كيما هنايا. شريكي موسيقى، شريكي طاغين، وين تدخل تلقاهم مقابلينك، وين تدخل تلقاهم مقابلينك، وين تدخل تلقاهم مقابلينك. واش خو واش خو واش خو. المهم فريناها خوتي، like comment down below، عطونا رايكم في هاد l'épisode ultime شريكي، هذا هو l'épisode الاخر تاع Resident Evil. C'est bon، عطيوني رايكم. لي ماكش m'abonné انت abonné، parce que نجيب لك ال tyran، نجيبو من Raccoon City نجيبو لك لداركم يقصر معاك. المهم انا نقول لكم تهلاو في رواحتكم، ان شاء الله يعجبكم l'épisode هذا. Je pense هذا هو l'épisode الشباب كامل تاع Resident Evil، ان شاء الله يعجبكم. انا نقول لكم تهلاو في رواحتكم و ciao ciao.